ايه الحاجه الحرام اللي بقت حلال هتعملها دلوقتي؟ ما بتشربيش حشيش طيب؟ لا. بعيني بعينك كده. ايه الحاجه الحرام اللي لو بقت حلال هتعملوها؟ النسوان. ليه؟ عشان كده يعني، انت عشان ما بتعملش حاجه دلوقتي كده ولا كده؟ يعني بنات وكده بقى. ممكن دي بقى. انت اصلا انا شايفك ماشي مع بنات يعني، مع حاجه كده انت بتعملها اصلا. يعني كان الاحسن ليا ان اشرب بقى حشيش وابقى منحرفه حشيش. تشرب حشيش؟ اشرب حشيش. اولا اسمه الكحول. لا مش عايزه اشرب حشيش. اسمه ايه؟ الكحول. يعني ايه الايه؟ الكحول. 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 خمرة مثلا. ممكن اروح اسكر بقى، فاهم؟ ممكن ايه؟ سرقه مثلا. ممكن شيشه. ممكن يبقى نجرب الشيشه. تشرب حشيش ممكن؟ تشرب حشيش. والله هو في كتير، بس احنا ممكن نقول ممكن لو في حشيش وده حلال ومش حرام هعمل كده على طول. ايه سر حبكم للحشيش يعني؟ مش فاهم. رقاصه طبعا. ايه الحاجه اللي في بالك ان هي مثلا كنت عايز تعملها بس بتقول لا ده حرام؟ عيب يا عم، ده عشان غلط. واروح كباريه بقى، وعارف بقى انا كان نفسي ايه؟ طبعا كان نفسي بقى ولد. ليه؟ عشان بقى ارجع 3 و4 ومحدش يقول لي حاجه. صح فكره. وبرقصه كبيره. تاني؟ كفايه كده. الحمد لله على نعمه الاسلام اللي ما خلاكيش تعملي ده كله. ليه؟ هنقول ايه؟ الحمد لله. ايوه. الحمد لله على نعمه الاسلام. بحلالك عن حرامك وغنانا بفضلك عن منسوك. الحمد لله، اللهم امين يا رب.